اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة وبعد كده الفكرة تطورت انها مش بس اناها موسيقى مختلفة لا ده كمان فنانين مختلفين من شرق الاوسط وان ده بيتحلينا مجالات اكتر ان احنا نعمل نوع موسيقى مختلف في الاخر او ان احنا نكرر الموضوع في اكتر من بلد مش في المعصر بس فكرة الفيوجين ابتدت السنة اللي فاتت في كارو جاز كلاب السنة دي حابانا نكسباند الموضوع اكبر نكبرو نكبرو ففكرنا ان احنا نطلع ببارك طاهرة خالص فاتعمل في الطاهرة والنهاردة بتعمل في المنصورة احنا جربنا المنصورة قبل كده في 2012 في مهرجان نبضة فان لقينا ان في كراود رهيب موجود في المنصورة احنا محدش عرف عنه حاجة خالص لقينا ان الناس في المنصورة هنا الشباب في المنصورة هنا بيستنوا ان حاجة زكية تحصل عندهم بيتمنى ان حاجة زكية تحصل عندهم المنصورة بقت على الخريطة بتاعتنا على طول من نفكر في اي حاجة في كونسرت في حاجة كبيرة المنصورة بتبقى تلقائن على الخريطة بتاعتنا انا اسمي الهادي انا المنصورة اصلا لعبنا النهاردة لعبت مع مشخيين جداد عاملين احنا فرقة بزاريفة كده جديدة بنحاول نعمل ميكسنج مبين المزيكة بتاعتنا اللي هي الدرجة على ودن بتاعت المصريين وفيها ميكس شوية مبين الجاز والروك والبلوز والحاجات دي لعبنا في كل حتة لعبنا اختنتها الاسماعيلية والمونوفية وبانها كل حتة روحناها ولعبنا في المزيكة الناس بدأت تبسط شوية بدأنا نطور من نفسنا نعمل حاجات تعبر على الناس اكتر السيني المزيكة المستقلة في المنصورة من 2009 كنت انا بدأت اعملت اول باند هو موجود في المنصورة وبيلعب في المنصورة كانت معظم الناس ممكن تكون الباند او واحد يطلع يكون باند في القاهرة ويلعب في القاهرة هيكاد فكرة ان احنا كنا عايزين نستقطب الناس لان احنا عندنا هنا يعني فنانين كتير بيطلعوا من هنا ويبدأوا تجهل القاهرة اسكندريا فحاليا يعني من 2009 لغاية الآن السين في ازدهار الناس بتطمن اكتر انها تعمل باند وتعبر عن نفسها لان فيه تجرب قبلها تجرب سيبقى كويسة او وحشة بس ده يشجع بقى فيه باند ستير بقى فيه ناس بتعبر عن نفسات ترق مختلفة سواء يلعب بيبوكش سواء في الهبوب سين سواء بيبيراب سواء بيقول شاعر حتى فبالنسبة للسين احنا هنا عاملين صغار كده على قدنا بس فيه اكتر وفيه احسن وضعي وهيبقى السينين جاية يبقى موضوع اصباطه اصباطه almost like ما تخش من جكرا خاذ بس من خوفك خلي الحياة ذكرات ورسمها بحروفة ماتخبش من جبران خاف بسزن من كفا خلي الحياة بكتران ورسمها بحروفة يفرش سماك الألوان عشق بكل جمال ورسمها بحروفة ورسمها بحروفة